جينا من المغرب ورانا شعب كبير ومعانا ملك عظيم. جينا الهدف واحد، الفوز ونرجعوا اللقب لشعبنا ولملكنا. من طنجة للقويرة ديما مغرب. عولوا ال terrain غادي يكون عامر بالمغاربه. عاد الياس اللي يلاه خرج، اللي بغينا نفرحوه اليوم ويسمعنا ربحنا premier match. الدراري هادشي كامل نديروه على قبلنا. يلا يلا الدراري. بعد أشهر من الانتظار وصل وقت المشاركة، واخا الفرحة كانت ناقصة. كان بصح الياس. سنصل بحول الله إلى محطتنا المقبلة مطار بلطنطا بعد مضي 1:50 قبل الطيران. وبعد ساعات من التحليق وصلنا إيطاليا، بالضبط ميلان، في الرحلة اللي سمعنا فيها أحسن خبر ممكن يسمعو شي واحد فينا ذاك النهار: إلياس حر طليق. الفرحة اللي كانت ديك الساعة في الطيارة ما كانتش كتوصف، لدرجة ما جاتناش فكرة أننا نصوروها. الحمد لله وصلنا وحنا بصح فرحانين. وصلنا لفندق الإقامة وتلاقاو اللعابة لأول مرة مع بعضياتهم، المجموعة اللي عزلها إلياس كاملة اسم باسم، من الطاقم التقني لآخر لاعب. كان فرحان وهو كيعزل فيهم، كما حتى هما كانوا فرحانين باش يلبيو النداء ديالو. كملنا الإجراءات وطلعنا الدراري يديروا ال shooting ديالو، ومشينا باش نوجدوا لكل واحد ال sac ديالو اللي فيه كاع المعدات اللي يحتاج في هذه البطولة. لا M M Medium medium. ما كاينش S. شي حاجة ما عرفتهاش واش شوف هذه واش ديالها مروان. شنو هي؟ لا لا داكشي اللي تما لا صافي انا كفايش صافي اخويا. صافي اخويا صافي صافي. مرحبا. Normalement النهار الاول ديما كيكون صعيب، ال groupe باقا ما كيبداش يتادابطا، mais بانوا لي الدراري كاملين professionnels puisque يلعبوا في le haut niveau، donc on est tranquille. واجي السلام عليكم. How are you? Good morning. اشرف مروان الغزال. تحياتي، تصبح شي مزيان صحة الله بخير coach مزيان سي عصام. صباح الخير، كيف صبحتي خويا مروان؟ السلام عليكم. صباح النور. عسكري شوف صبحتي. بعد اول فطور بالفندق الدراري كانوا واجدين باش يمشيو للمقابله الودية ضد منتخب اوكرانيا، المقابلة اللي تبرمجات قبل اي حصة تدريبية، بغرض انه اللاعبين اللي ما عمرهم لعبوا دوري الملوك يعرفوا القواعد ويستانسوا بالملعب اللي يتلعب فيه الكاس. والصدفه الدراري الشوفور ديال ال car اليوم مغربي. مرحبا بخوتنا. مرحبا، الله يحفظك، الله يكبر بك. رانا فرحانين بكم، الله يحفظك. راه مقطعين البيه اخي. جاي يتفرجوا. Sold out déjà، كلشي تباع. جاي يتفرجوا. سير الله يحفظك. الله يحفظكم سيدي. C'est le gardien. Ouais. شكرا. عصام واجد اخويا الماتش الاول ان شاء الله كلشي يدوز مزيان. مهدي t'es prêt؟ واجد ضروري ان شاء الله الخميس ان شاء الله. حاتم خويا واجد اخويا. الخميس ان شاء الله تكون جوج فرحات، الفرحة الاولى ديال الياس والفرحه الثانية ديال ال résultat ان شاء الله. كاين. شكون معايا الدراري قبل من الماتش؟ المغرب الدراري، ها شوف جي supporter فرا. شوف شوف راه مروان راه كيقيس في كره. لا شوية راه جايب المتخفي زعما شي واحد ما حضرش. Une petite visite لل terrain قبل ما يجيو اللعابه، تشوفوا مع ال coach. Donc مجيد غادي يجي يشوف ال terrain و شوفوا ال gazon كي داير فين يوصلوا اللعابه ويجيو يديروا les échauffements ديالهم. Donc هذا match préparatif، نجيو نشوف. السلام عليكم الدراري، much love، ديما مغرب الدراري. ديروا النية، ديروا النية، بسم الله. ياسين. وحيت هذا اول ماتش كما قلت لكم، donc ضروري ما نفهموا القوانين ديال اللعبه، حيت بزاف اكثر ديال الدراري من غير جوج دراري اللي عطاونا هما déjà ما كيعرفوا حتى شي حاجة في القواعد. donc السيدة اللي مكلفة هنايا جات كتشرح لل coach ولينا كاملين. ولكن قبل من هادشي كامل نمشيو نعلقوا هاد التيشيرت هذا، تشوفوا لي احسن بلاصة هنايا. شوف صافي، الياس مراقب كلشي من هنا. كي جاك اخويا سعيد terrain؟ كي جاوك البالون؟ كلشي مزيان، كلشي في صالحك دابا ان شاء الله، كلشي يدوز مزيان اخويا. coach rassemblement. الدراري. مهدي، مروان، اشرف. الدراري الدراري، فاروق. فين هو ياسين؟ كاين شنو بعدا؟ شتا نديرو هذه ما باش كنبداو حنا ديما بالقران باش نبداو هاد، باش كنبداو كلشي كلشي. اجي دخل حيد التليفون كلشي. الدراري قراو الفاتحة هي الاولى. باش نبداو الدراري. بسم الله، الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. واحد، جوج، ثلاثة. المهم هو الاحترام يبقى مع بعضياتنا ان شاء الله، ونتبعوا ال coach ديالنا شنو غادي يقول لنا. الكيكس ليك شي داخل شي خارج، راه هو غيعرف الدراري اللي لاعبين بحال نادر، بحال مهدي، هما اللي غيبداو الاولين. راه شوف باش غنبداو نيت. يلا سير، يلا سير. غيبدا نادر حتى في 1 contre 1، من بعد اللي غيتبعوا الراقي في 2 contre 2. oui. غيدخل حدراف، من بعد غيدخل فؤاد، سعود، مهدي. برافو، مزيان. غنكملوا في الدقيقة 38، غنشوفوا la décision اللي غتخاد واش غنلعبوا هذيك الساعة على حسب داكشي اللي طلع 18، يعني فات 2 minutes. صافي. ولكن راه غنشونجيو ولا عيا الدراري ما اهم حاجة الدراري، حنا جينا باش نتادابطاو على les rôles، ياك؟ الدراري كاملين ما عمرهم لعبوا هنا. كاين نادر، فؤاد، نستافدوا منهم بزاف. وكاين حاجة اخرى، les billets كاملين تباعوا sold out. donc نهار الماتش ديال كولومبيا عولوا ال terrain غادي يكون عامر بالمغاربه. عاد الياس اللي يلاه خرج، اللي بغينا نفرحوه اليوم ويسمعنا راه ربحنا premier match. الدراري هادشي كاملين نديروه على قبل. يلا. يلا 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 يلا، اشوني سوحتي يا جويل. والله خويا سعود. يا جويل، يا gardien معاك، gardien معاك. زوين سعود، سعود، اوه. اوه، bien joué. blocage. الصحة، سير. دراري زوينين. voilà خويا عصام، ما شاء الله، ما شاء الله خويا عصام. يا سير خويا حاتم، سير. انا بخفة. خويا سير سير. شوف شوف كلشي سريع. شوف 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 شوف، قلت جري. وركنا على ال bouton ديال الرئيس، ما كاينش الياس. الدراري كاملين بغاوني نماركي. خويا بان لي كنحبس. ماركينا البيت 4-1. الدراري بداو كيفهموا ال rules. مروان. غادي مزيان. الرابع راه ماركيتو انا، تشجيعات من فاروق بطبيعة الحال. donc فيش ليه راه ثلاثة مع الحال. donc ان شاء الله وهادشي كامل غير على قبل الياس، وان شاء الله يكون مزيان. كون الياس يعني يكون دار لها شي بيلانتي ديال باجيو، شي بيلانتي ديال ميسي حماق. المهم كنحاولوا ال maximum نديروه باش l'image تبقى مزيانه بحال الياس كيما هذا. فاش شكون اللي خرج فيكم الاول؟ انت فؤاد؟ ماشي مروان. نوض نوض فؤاد، زيد فؤاد. تبارك الله عليك اخويا فؤاد. فؤاد رقيق اخويا. stress الاخر، mais الحمد لله الدراري مجارين داك الشيء، الدراري خوت، هذا اهم حاجه، حيت كاملين جمعهم الياس وعزلهم بواحد بواحد. كما قلت لكم شحال هذه، راه كل سميه مجموعة عندها قصه، ما عزلش اي واحد غير هكاك. والحاجة الكبيرة اللي جمعهم اكثر هي ال drapeau، donc اي حاجة داروها راه غيديروها على قبل ال drapeau. voilà سعود خويا. والله سعود حاتم. Doublé. حاتم fois deux. We'll meet in In the final. In the final. إن شاء الله. Thank you very much. Thank you, thank you. So this And is this is for الياس. For you. For the team, for the whole team. Whole team. You must wear it every day in new In the player. tournament. ان شاء الله. ايوا الدراري، سالا الماتش، ربحناهم تقريبا 6-5. ماتش ديال زوين، mais احسن حاجة كانت في الماتش هي هاد ال cadeau اللي عطاونا في الاخر، comme quoi هاد المكانة مصايبه بالمواد ديال القرطاس وديال السلاح، donc عمرها ما كتخسر وما كتهرش. donc قالوا لنا بغينا تكونوا بحالها حتى نتوما، ما تخسروا حتى شي بلاصه. كعطاوها ال team كامله، mais حنا غنخليوها تنعطيوها لالياس ان شاء الله. حنا فرحانين به بزاف، هادشي مزيان، التنظيم كان واعر، النهار داز مزيان. donc هنا غادي نساليو الحلقة ديال اليوم، les فيديوهات جايين غادي تشوفوا كلشي وغادي تعيشوا معنا هادشي.